المغرب يحظى بمواكبة تقنية لإصلاح المنظومة التربوية من خلال توقيع اتفاقية لمواكبة هذا الورش من طرف المملكة المتحدة والبنك الدولي. إطار تنزيل مقتضى قانون إطار 51/17 عقدنا واحد اتفاقية السنة المنصرمة مع البنك الدولي ديال 5 مليار ديال الدرهم، مليار درهم سنويا لتمويل عدد كبير من المشاريع. الأول هو التعليم الأولي، الارتقاء بالتعليم الأولي ذي جودة. ثاني تكوين الأساتذة. والثالث منظومة حكامة ناجعة لقطاع. الاتفاقية تتوخى تقديم المواكبة التقنية للمنظومة التربوية المغربية لسد الثغرات خاصة في مجال فقر التعلم الملاحظ خلال أزمة كوفيد-19 والنهوض بتشغيل الأساتذة المؤهلين على أساس الكفاءات الأكاديمية وغير الأكاديمية. بالنسبة إلينا يعتبر التعليم إحدى الدعامات الأكثر أهمية في العلاقات بين المملكتين، وثمة اهتمام كبير من الجانبين بتطوير تعاوننا أكثر فأكثر في هذا المجال. سعداء جدا بتوقيع هذه الاتفاقيات من أجل تقديم المواكبة التقنية بمساعدة من المملكة المتحدة لتسهيل دعم المملكة المغربية في المجال. في الاتجاه ذاته أطلق برنامج دعم قطاع التربية الممول من طرف البنك الدولي بقيمة 500 مليون دولار الممتد على 5 سنوات، والذي يتمحور حول 3 محاور أساسية تهم النهوض بالتعليم الأولي وتحسين تكوين الأساتذة وحكامة المنظومة التربوية.